السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب حديث السكون للمؤلف إيكهارت تول، ترجمة دكتور محمد ياسر حسكي وبسام عبدي، والقراءة بصوت باسم الشبلاوي. المقدمة: لا يمتلك المعلم الروحي الحقيقي أي شيء يعلمه من خلال المعنى المألوف للكلمة، وليس لديه أي شيء يعطيك إياه أو يضيفه إليك، مثل معلومات جديدة أو معتقدات أو قواعد السلوك. إن الوظيفة الوحيدة لمعلم كهذا هي مساعدتك في إزالة ما يفصلك عن حقيقة من تكون بالفعل، وما تعرفه مسبقا داخل عمق كينونتك. إن المعلم الروحي موجود هناك كي يكشف ويظهر لك بعد العمق الداخلي الذي هو السلام أيضا. إذا جئت إلى المعلم الروحي أو هذا الكتاب باحثا عن أفكار محفزة أو نظريات أو معتقدات أو نقاشات فكرية، فإنك سوف تصاب بالإحباط. بكلمات أخرى، إذا كنت تبحث عن غذاء للفكر فلن تجده، وسوف تفقد الجوهر الأهم للتعاليم، وتفقد جوهر هذا الكتاب الذي ليس موجودا في الكلمات بل في داخلك. من الجيد تذكر ذلك والشعور به بينما تستمع. إذن ملخص هذه السطور: يقول المصنف أن الكتاب لا يغذي عقلك، وإنما يحاول تغذية روحك. هنا الكتاب ما جاي يعطيك معلومات يقوي بها عقلك وأفكارك، وإنما الكتاب جاي يخاطب بصورة أساسية روحك فقط. هو جاي يتكلم مع روحك ويجعلك تنتبه إلى وعيك اللي هي بين قوسين روحك أو كينونتك. قال إن الكلمات ليست سوى علامات إرشادية، ولا يمكن إيجاد ما تشير إليه هذه الكلمات في عالم الفكر، بل في بعد أعمق داخل نفسك، وهو أوسع نطاقا من الفكر على نحو غير محدود. يقول الكلمات هي مثل العلامات الإرشادية، مثل علامات المرور اللي مثلا تشير إليك أن تتجه في الاتجاه الشمالي أو الشرقي أو الغربي أو الجنوبي للوصول إلى هدفك. لا يمكن أن تكون هذه العلامات الإرشادية هي الهدف بذاته، وإنما هي مجرد علامة تشير إليك للوصول إلى هدفك. وكذلك هذا الكتاب أو هذه التعاليم هي فقط علامات إرشادية تشير إلى الهدف الأساسي اللي هو الوصول إلى كينونتك أو وعيك أو روحك أو حقيقتك الأصلية. زين. قال إن السلام الحيوي النابض بالحياة هو أحد سمات ذلك البعد. أي بعد؟ اللي هو الوعي أو الروح أو الكينونة أو حقيقتك الأصلية، سمه ما تشاء. وفي أي وقت تشعر فيه بنشوء السلام الداخلي بينما تستمع أو تقرأ، اعلم أن الكتاب يقوم بعمله وينجز وظيفته بوصفه معلما لك. إنه يذكرك بمن تكون ويشير نحو طريق العودة إلى المنزل. يقول كيف تعرف نفسك أن هذا الكتاب قد وصل إلى روحك وأنك تستفيد منه؟ يقول هناك علامة لمعرفة ذلك، وهي إذا شعرت بالسلام الداخلي وأنت تقرأ هذا الكتاب أو تستمع إليه، فاعلم أن الكتاب جاي يقوم بوظيفته، وهي أنه يوصلك إلى منزلك. يقصد المنزل يعني روحك. يعني هذا الكتاب عند قراءته أو الاستماع إليه سوف يجعلك تشعر بالسلام. إذا شعرت بالسلام هذا معناه أن الكتاب جاي ينجز وظيفته على أكمل وجه، وسوف يشير إليك نحو طريق العودة إلى المنزل. يقصد بالمنزل يعني ذاتك الداخلية، روحك، وعيك كما قلنا.
هذا ليس كتابا موجودا من أجل أن تتم قراءته من الغلاف إلى الغلاف ثم يوضع جانبا، بل عليك أن تعيش مع هذا الكتاب، التقطه كثيرا، والأهم من ذلك ضعه جانبا على نحو متكرر، أو قم بإمضاء المزيد من الوقت في حمله أكثر من قراءته. سوف يشعر العديد من القراء على نحو طبيعي بميل إلى التوقف عن القراءة بعد كل فصل. راح يكون أي قارئ عنده ميل إلى التوقف عن القراءة بعد انتهاء كل فصل، ميل طبيعي، وسوف يميلون هؤلاء القراء إلى أخذ استراحة وإلى التمعن وأن يصبحوا ساكنين. من المفيد دائما والأكثر أهمية التوقف عن القراءة عوضا عن الاستمرار فيها. اسمح للكتاب أن يقوم بعمله ويقوم بإيقاظك من بساتين التفكير المشروط والمتكرر القديمة. هنا المصنف يقول يعني لا تقرأ فقط لأجل القراءة، لا تقرأ فقط لأجل أن تنهي قراءة هذا الكتاب، ولكن من المفيد أن تتوقف وتتمعن وتتأمل بالكلمات الموجودة في هذا الكتاب، حتى تقوم هذه الكلمات بإيقاظك من بساتين الغفلة والتفكير المشروط والمتكرر، وتسمح لك باكتشاف ذاتك ومعرفة نفسك، وبالتالي من عرف نفسه فقد عرف ربه. يقول: يمكن رؤية تكوين هذا الكتاب بوصفه إحياء للعصر الحالي المتعلق بأقدم شكل للتعاليم الروحية المسجلة في سوترا الهند القديمة. شنو هي السوترا؟ يقول إن السوترا هي نقاط إشارة قوية إلى الحقيقة في صيغة الأقوال المأثورة أو المقولات القصيرة مع القليل من التحسين المفاهيمي. يقول السوترا هي يعني أقوال قصيرة أو أقوال مأثورة تشير إلى الحقيقة المطلقة. إن الفيدا والأوبنيشاد هما أوائل التعاليم المقدسة المسجلة في شكل السوترا، اللي هي جمل قصيرة، بما في ذلك كلمات بوذا. عندما تم أيضا إخراج أقوال وقصص السيد المسيح الرمزية من السياق السردي، كان بالإمكان اعتبار كلماته أي كلمات المسيح اعتبارها سوترا، بما في ذلك التعاليم العميقة المتضمنة في التاو تي تشينغ، كتاب الحكمة الصينية القديم. إذن تكمن ميزة السوترا في إيجازها. السوترا تتميز بكونها كلمات موجزة. إنها أي السوترا لا تقوم بتشغيل الذهن المفكر أكثر مما هو ضروري، إنما لا تقوله هذه السوترا، بل فقط ما تشير إليه هو أكثر أهمية مما تقوله. إذن السوترا تخاطب الروح ولا تخاطب الذهن، تخاطب الروح ولا تخاطب الذهن، ولذلك جاءت بكلمات موجزة وقصيرة. يقول: تشبه السوترا أسلوب الكتابات في هذا الكتاب. يعني هذا الكتاب جاء شبيها بالسوترات، الأمر الذي تم الإشارة إليه على نحو بارز في الفصل الأول، اللي هو الصمت والسكون، الذي يحتوي هذا الفصل الأول الذي يحتوي فقط على موجز مداخل الكتاب. يحتوي هذا الفصل على جوهر الكتاب بأكمله، وتماما يحتاجه بعض القراء. أما الفصول الأخرى من الكتاب فهي موجودة هناك من أجل أولئك الذين يحتاجون إلى المزيد قليلا من العلامات الإرشادية.
يقول المصنف: جعلت الفصل الأول اللي هو الصمت والسكون ملخص لكل الكتاب، موجز لكل الكتاب. وأما الفصول الأخرى فاللي يحب يتعمق أكثر واللي يحب يأخذ تفاصيل أكثر وعلامات إرشادية أكثر فيطالع بقية الفصول. أما اللي فاهم الموضوع مسبقا واللي عنده معلومات كافية عن الموضوع فيكفيه قراءة الفصل الأول منه. يقول: على نحو مشابه تماما للسوترا القديمة، فإن الكتابات المتضمنة داخل هذا الكتاب أي كتاب حديث السكون أيضا مقدسة وخرجت من حالة الوعي التي قد نسميها السكون. إذن السكون تارة نسميه الوعي، وتارة الروح، تارة الكينونة، تارة يعني يعني مثلا فيض من المطلق أو أي اسم تختاره، يعني لا مشكلة في الاسم، فقط المعنى أنه حقيقة أخرى مغايرة لحقيقة الجسد، حقيقة العواطف، حقيقة الأفكار. هناك حقيقة أخرى نطلق عليها السكون، نطلق عليها الوعي، نطلق عليها الروح، سميها ما شئت. يقول: هذا الكتاب مشابه للسوترات القديمة وهو مقدس كما أن السوترات القديمة هي مقدسة. السوترات يعني مثل الآيات عندنا بالقرآن الكريم أو بالإنجيل، وهي كما قلنا عبارات موجزة فيها معاني كبيرة جدا. مع ذلك يقول المصنف: مع ذلك على عكس تلك السوترا فإن هذه الكتابات لا تنتمي إلى أي دين أو تقاليد روحية، ولكنها متاحة هذه الكلمات على نحو فوري للإنسانية جمعاء. هنا يقول أن السوترا أو الآيات ربما تنتمي إلى دين معين، مثلا آيات القرآن تنتمي إلى الإسلام، آيات الإنجيل تنتمي إلى الدين المسيحي، وغيرها من السوترات التي تنتمي إلى الفيدا والأوبنيشاد وغيرها. يقول: هذا الكتاب، كلمات هذا الكتاب على عكس سوترات الأديان. سوترات الأديان تختص بدين معين، أما هذه السوترات أو الكلمات الموجودة في هذا الكتاب فإنها لا تختص بدين معين، وإنما هي متاحة وتخاطب جميع الإنسانية بمختلف مشاربها. يقول: يوجد أيضا إحساس إضافي بالاستعجال هنا. ليش هنا استعجلنا؟ يقول: فلم يعد تحول الوعي البشري بعد الآن رفاهية إنجاز التعبير ومتاحا فقط لعدد قليل من الناس أو الأشخاص المنعزلين، بل أصبح الوعي ضرورة ملحة إذا لم يرغب الجنس البشري بتدمير نفسه في الوقت الحاضر. يقول: احنا استعجلنا في هذا الكتاب وضغطناه لأنه لم يعد الوعي البشري رفاهية أو مختص بفئة قليلة من الناس، ولكن لا بد أن يكون الوعي ضرورة ملحة يعني لجميع البشر إذا أرادت البشرية أن تنقذ نفسها من الدمار. زين. إن الاختلال الوظيفي للوعي القديم ونشوء الوعي الجديد كلاهما متسارعان. تكمن المفارقة في أن الأمور تصبح أسوأ وأفضل في الوقت نفسه، على الرغم من أن السوء أكثر وضوحا لأنه يحدث الكثير من الضجة. يستخدم هذا الكتاب بالطبع كلمات، هذه الكلمات تصبح أفكار في ذهنك خلال عملية القراءة أو الاستماع، ولكن هذه الأفكار ليست أفكارا عادية متكررة وصاخبة وأنانية تطالب بالانتباه. إن الأفكار الموجودة في هذا الكتاب تشبه تماما جميع المعلمين الروحيين الحقيقيين والسوترا القديمة، فهي هذه الكلمات لا تقول انظر إلي، بل تقول انظر إلى ما هو أبعد مني، لأن هذه الأفكار خرجت من السكون، خرجت من الوعي، خرجت من الروح،
فهذه الكلمات تمتلك القدرة على إعادتك إلى السكون نفسه، إلى الوعي نفسه، إلى الروح نفسها الذي أنت نشأت منه. إن ذلك السكون هو أيضا السلام الداخلي، كما أن السلام والسكون هما جوهر كينونتك. السلام والسكون أو الوعي هما حقيقتك الأصلية، وليست حقيقتك هي جسمك أو شكلك أو منصبك أو وظيفتك أو عقلك أو أفكارك أو عواطفك أو مشاعرك. حقيقتك هما السلام والسكون والوعي. إنه السكون الذي سوف ينقذ ويحول العالم. إلى هنا تنتهي المقدمة من كتاب حديث السكون. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.